الخير، صباح النور، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. انا جو تري بيان الحمد لله. كالعاده غادي نبارطاجي معكم النهار ديالي دو ا زد ان شاء الله. جو سي كو هاد النوع من الفيديوهات كاينه الاعجاب ديالكم، واخا راني غبرت عليكم شويه سور يوتيوب، ولكن لا بيرسون اللي متابعيني في انستغرام جو بونس كو راني ما غبراش عليكم. دونك ما تنساوش تابعوني على لو كونت ديالي ديال انستغرام. دايوغ جي في دو لايف هاد لا سيمين هادي، هضرنا فريمون مع بعضياتنا اي سا ما في ترو بليزير. جي ريبوندو على كاع لي كيسيون ديالكم اللي كانوا لكم في بالكم كوتي نوتريسيون اليمونطاسيون سين و فوالا على كلشي، هضرنا فريمون على كلشي. على ميم اوكازيون بور لي بيرسون كي سون انتريسي انهم يتبعوا معايا بور لا بيرد دو بوا ولا فقدان الوزن، كونتاكتوني على هذا الانستغرام هذا دونك بور لا بريز دي رونديفو ان شاء الله. دونك اليوم غادي نبارطاجي معكم هذا النهار كما قلت لكم، ولكن هذا النهار سي ان بو سبيسيال بور موا ولا بور نو باسكو سي لانيفرسير ديال عدنان. C'est vrai qu'on l'a fêté déjà hier à minuit, ولكن ça n'empêche اليوم j'ai envie انني نوجد ليه كاع شهيوات فريمون اللي تيبغي. دونك غادي تكون واحد الطبيله ديال الفطور ديدي عدنان. دونك غادي نوجد ليه واحد لا سوب اللي زوينه ولذيذه بزاف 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 وسهله، وغادي نبارطاجيها معكم. دونك جو في بروفيتي دو لوكازيون انني نبارطاجي معكم هاد الوصفات كاملين، وغادي نوجدوا واحد التحليه اللي رائعه بزاف وسهله، زعما بسيطه جدا ولكن لذيذه، اي سي لو بلوز امبورطون et c'est très calorique. Faites attention. اي غادي نوجدوا جو بونس واحد المملحات اللي زوينين. دونك هادشي كله غادي نبارطاجيه معكم في هذا الفلوق هذا. لو بوت ديال هذا الفلوق هو انكم تشوفوني كيفاش كندوز النهار ديالي اون جينيرال في الدار، اون بيرسون كونفيني كوم فو. مي شنو كندير؟ دونك راكم شفتوا لي كونسلطاسيون دائما تنخليهم في الصباح، لي بروميير كونسلطاسيون سورتو في الصباح بكري. ابري بور لي سويفي تنخليهم من بعد، مي 4:30 خصني نكون حابسه كلشي باش كوم سا ندخل الكوزينه ونوجد الفطور على خاطري، وابري الفطور عاوتاني جو ريبرون. دونك على حساب لي رونديفو ديال شاك جور اللي عندي. سينون فوالا هادي لا جورني ديالي هكا انا نورمالمون كدوز. مي غادي نبارطاجي معكم وصفات اللي فريمون زوينين بزاف، وكالعاده فاش تجربوا اي وصفه كنبارطاجيها معكم ما تنساوش تصيفطوها ليا في انستغرام، كوم سا انا ا مون تور جو في لا بارطاجي في الستوري ديالي. دونك سون تاردي نتلاقاو في لا كويزين ونوجدوا الفطور انصامبل. الوغ لي شيري هنا غنبدا غير بالفراز، غادي نقيهم ونغسلهم مزيان، وعاد ابري ندوزو داكشي لاخر. فوالا لي شيري. دونك غسلت الفريز خليتو كيترقد شويه في الماء والخل البيض، بلاتي شويه ونعاود نغسلو مزيان ونشفو عاد نديرو في الكونجيلاتور. دونك كيسهل عليا صراحه لي جو. دونك العمليه ديال لي جو كنجبد دغيا كان هكا كنطحنو صوا مع الماء وسيرو داكاف وما زهر. هاد لاوتي ديجا بارطاجيتها معكم سور انستغرام، كيجي واعر بزاف. جربوا الفريز بالماء ولكن ما تكتبوش الماء بزاف باش يجي عاقد شويه، ولا كنديرو هكا مع الليمون ديريكتومون. دونك كل مره شنو كندير صراحه كينفعني بزاف. دونك دابا سون طاردي غادي ندوزو باش نوجدو لا سوب ديالنا، سوب بولي شامبينون. كنت ديجا بارطاجيتها معكم سور انستغرام وطلبتوني عليها وعندنا كيحماق عليها. دونك هادشي كامل اللي خلاني نبارطاجيها معكم في هذا الفلوق هذا. دونك فوالا اول حاجه غنبداو بها هو التقطاع ديال الخضيرات ديالنا. دونك غادي نحتاجو كورجيت، بغيتو ديروها بغيتو ما ديروهاش صراحه على حسب لو شوا ديالكم. انا جينيرالمون كندير كورجيت صغيره وخيزويه. دونك دابا مابقاش عندي خيزو، يلاه شفتها. دونك غادي ندير هاد كورجيت كبيره ولي شامبينيون فري. الا كان عندكم البواغو الافضل، ما كانش عندكم ماشي مشكل ديروا بصيله بلاصتو بحالي.
هنا في واحد الطنجره غادي ناخذ الخضيره ديالنا، دونك الشامبينيون اللي قطعنا، بصيله، كورجيت، شويه الملحه، بزار، وثومه بودر. غادي نخليو هادشي غير يتشحر مع بعضياتو غير واحد شي شويه بين ما يهبطوا. صافي ما هبطوا شويه. هنا غنزيد الدجاج ديالي اللي درت له شويه الملحه، بزار وثومه بودر. غنزيد تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الكرفس، صافي. وغادي نخلي هذا الدجاج بيض ما يطيب شويه، عاد ابري نجي باش نزيد لا مايزينا والمرق. صافي دونك هنا ما كيبانش يمكن مزيان مع داك لو شامبينيون في الكحل والطاوه في الكحل معليش. دونك هنا غادي نجي باش نزيد الماء غير شويه، وفي هذه المرحله هنا غادي نزيد تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال المايزينا باش ديك المرقه ما كتجيش ميها، كتجي شويه خاسره. وغنزيد 3 ديال المعالق كبار ديال الصوجه. صافي هنا غادي نكب الماء، صافي دونك هنا غادي نسد عليها غير بما يطيبوا ليا واحد شويه داك الدجاج وديك الخضيره، وعاد من بعد غادي نحل عليها ونقول لكم شنو غنزيد لها. فوالا صافي هو هذا الشيء طاب. دونك هنا غادي نجي نزيد لا فيرميسيل، اخر حاجه هي لا كريم فريش. صافي دونك هنا غادي نخليها تغلي غير واحد شي شويه بين ما طيب ديك لا كريم فريش مع داك المكونات كامله ويشدوا بلاصتهم، ونطفي عليها. ابري كل واحد كيزيد الصوجه على حسب لو غو ديالو، فريمون كتجي واعره بزاف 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 بنينه. دابا غادي نخليها تغلي، ها هي لا سوب واجده. دونك دابا غندوزو باش نوجدو التحليه ديالنا. الوغ بالنسبه لهاد التحليه فريمون ساهله، ما كتحتاج لا فران لا حتى شي حاجه، فريمون حتى حاجه غابيد. دونك هنا درت 3 باكيت ديال صابلي، تقدروا ديروا اي بسكوي بغيتو، انا كيجيني صابلي زوين بنين في الماكله. غادي نحتاج دانيت كراميل على حسب لو غو ديالكم صراحه، بغيتو ديروا دانيت شوكولا ديروا دانيت شوكولا. وغادي نحتاج هاد لا بات ديال لوتوس، هادي بحال البسكوي ديالها اللي مطحون، الزبده ديال البسكوي ديال لوتوس هذا راه معروف بزاف. هاد البسكويت ديال القرفه انا ما عنديش مع القرفه بزاف، دونك الا بغيتو تستعملوا البسكويت ديال لوتوس بلا صابلي تقدروا تستعملوه. انا جو بريفير صراحه صابلي، سينو لا بات ديالو كتعجبني، كتجيني بنينه بزاف وما فيهاش داك لو غوفور ديال القرفه. الا ما كانش عندكم هادي تقدروا مثلا تجمعوه سوا بالعسل سوا بنوتيلا، المهم على حسب لو غو ديالكم. دونك اول حاجه هو اننا غادي نهرمشوا البسكويت ديالنا. دونك كديروه هكا في بلاستيكه زين وكتشدوا الدلك وكتبقاو تضربوا حتى كيتهرمش.
جاي يسمح لي عند بالي راني كنصور وهي راه ما كتصورش. دونك هنا درت هذا البسكويت ديالي كامل من بعد ما فرتته، ما تفرتتوش كامل يولي هكا فوالا فيه طريفات كوميل. درت معلقه كبيره ديال هاد لاباط لوتوس ودرت دانيت كامل كراميل صافي. ابري غادي نحرك هادشي كامل حتى يدخل ليا هذاك دانيت ولا بات في البسكويت. الوغ فوالا لي شيري، ها هي كيفاش اوبا. دونك ها هي كيفاش ولات اون سورت دو بات، يعني كديري لها بحال هكا كتماسك. دونك غادي نشد ان مول وغادي نخبز فيه هاد لو ميلونج ديالي كامل، وغادي نحاول هكا نبرك عليه بمعلقه كبيره، ندير صبعي هنا الوسط ونبقى نبرك باش يشد لي ديك الطبقه التحتانيه. باش كتولي مسطحه. دونك دابا غادي نديرها في فريغو يعني في المجمد حتى تشد ليا راسها مزيان. لو طون اللي انا غادي ندير لا بريباراسيون اللي غنكب عليها من الفوق اللي هي الطبقه الثانيه. دونك جو سي كي غيجيوني اسئله على هاد لاباط ديال لوتوس فين تقدروا تلقاوها. انا لقيتها كوم باغازار في بيم، دونك كنت مشيت لبيم كنتقدا ولقيتها، وصراحه ما كنلقاوهاش دائما، وبعض المرات كيجيبوها مرجان ولكن ماشي دائما. المهم الا لقيتوها فريمون خذوها باسكو بنينه بزاف فوالا كتجي بحال هكا في هاد التحليات البارده زوينه. دونك كنديرها في المجمد ونتلاقاو باش نوجدوا الطبقه اللي كتجي من فوقها. الوغ بالنسبه للطبقه الثانيه اسهل ما كاين. دونك هنا عندي نصف لتر ديال الحليب وغادي نستعمل معاه فلون ديال الكراميل. غادي نستعمل هذا اللي فيه لو سكر وفيه كلشي، تقدروا تستعملوا اي كو. انا مادام درت عزيز عليا صراحه الكراميل، ومادام درت هذا بنات ديال الكراميل غادي ندير حتى الفلون. دونك غادي نكب الخليط هكا اون ميم طون كنخلط بالفوي. واحد معلقه كبيره تكون عامره يعني مقببه ديال مايزينا صافي. وغادي نبدا نحرك ماشي فوالا. دونك ها هو جبدته من الفريغو. هنا عندي الخليط ديال الفلون ومايزينا، غادي نجي وغادي نكبلو من فوق منه بهذا الشكل. دونك غادي نخليه يبرد غير شي شويه هنايا، ومن بعد غادي ندخلو للثلاجه باش يشد راسو. فوالا لي شيري. دونك بالنسبه هاد الطوست اللي كيجي بحال دي سيجار هكا معمرين، تقدروا تستعملوا لا فارس اللي بغيتو. انا غادي نستعمل جبلي، غادي نستعمل هنايا لا دانت فومي فوالا. دونك قطعته هكا على شكل طولي. وهنا عندي الماء الطحين، انتم غادي تعرفوا علاش. دونك هنا عندي لي توست ديالي. اول حاجه هو اني غادي نحيد لهم هذيك الحاشيه ديالهم. فوالا هادو دائما ما تلوحوهمش، تقدروا تقطعوهم هكا دي كوب، ديرهم شويه ديال الزيت البلديه مليحه بزار شويه ديال الثومه ودخلوهم الفران. كيعطيوكم هكا ديك خطه في ميزون. فوالا هاد لي كروطون تقدروا ديروهم في لا سالاد في لا سوب عطا الله ما يدار بهم. دونك انا عندي اون بون كونتيتي كومون غادي نقطعها نديرها هكا في الفران، ندير لها لا ماريناد ديالها. دونك دابا شنو غادي ندير؟ نمسح هذا الشيء. فوالا دونك اول حاجه غادي ناخذ التوست ديالي وغادي ندلكو مزيان حتى يتسطح ليا، تيولي هكا شي شويه عريرض. فوالا دونك هنا غادي ناخذ الفرomاج على الشكل هكا، ونخليه واحد شويه هكا في الجنيبات. غادي ناخذ الشاركوتري ديالي. هنا غادي ندير الطحين في هاد الجنيبات هادو هكا باش يلصق.
وغادي نجي نونغولي هادشي كامل باش يعطينا ان سيغار، و ميم طون كنبرك على الجنيبات باش يلصقوا. فوالا على هاد الشكل هذا، وغنكمل نفس العمليه هادشي كامل. الله على شميشه. دونك لا شيري وجدت داكشي كله اللي خاصني نوجدو، كلشي صراحه عندي واجد دابا في لا كوزين. غيبقى ليا دابا غير نطيب هذوك لي بان دو مي فارسي صافي، وابخي غيبقى داكشي ديال التسخان ونوجدو لا طابل اونصومبل. دونك دابا غادي نجلس شي شويه نقرا شويه ديال القران، ومن بعد تيقرب يأذن عاد نبداو نوجدو الطبيله ديالنا. دونك جو دي توت على الاخر. فوالا يا شيري، دونك هنا درت زيت سخن، هنا عندي بيضه ولا شابلور. دونك غادي نغطس هادو في البيض، et après la chapelure صافي نديرهم في الزيت. درت فلاس كامل واقع. نشوف صافي ديرو كامل.